السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غنشارك معكم هذا الكلاصاج هذا اللي كيجي زوين وبنين في نفس الوقت. فكنتمنى انا هنا الاعجاب ديالكم، وهنا اللي بغيت نقول لكم تبعوا لا فيديو. انا هنا لا فيديو راه ما نقصت منه والو، يعني خليته كما هو باش كتبعوا المراحل كلها وتشوفوه كيفاش يعني في الطريقه ديالو. وهنايا بغيت نقول لكم اخواني اخواتي ما تنساونيش من التعليقات ديالكم وديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. هنايا عندي 100 غرام ديال الكريمه، عندي 150 غرام ديال الشوكولا غيش، عندي 150 غرام ديال السكر، وعندي هنايا 100 غرام ديال الماء، وهنايا عندي 4 الوراق ديال الجيلاتين. انا بالنسبه للسكر اللي بغى يكون شويه حلو فيزيد في السكر. هنا اول حاجه غادي ناخذ دوك الوراق ديال الجيلاتين غادي نحطهم في الماء، يعني هكا في الماء بارد. هنا غادي نشعل على البوطه، غادي ندير فيها كاسرونه، غندير فيها الماء، يعني 100 غرام ديال الماء، وغنزيد عليها 150 غرام ديال السكر اولا سنيده. صافي انا غادي نحركهم وغادي نحطهم هنا فوق البوطه، يعني هنا غادي نخليهم حتى غيذوب ليا داك السكر، ميبقاش هكا ميبقاش يبان. هاد الكلاصاج هذا كيجي زوين في هكا بالنسبه هكا اللي بغا يدير في الحلوى. المهم هنا اللي عنده هذا الميزان هذا فراه يعبر 103، واللي ما عندوش راه انا هنا راه حيدتو، راه هذا سميتو نقصات. المهم هنا 103 ديال الدرجه، واللي ما عندوش راه هنا يحاول غير تشوفوا هكا غير حتى تيذوب هذاك السكر، وكتشوفوا انه دار دوك الفقاعات. صافي وكتحيدو كتنزلو. صافي من بعد كنزلو كنزيد عليه 100 غرام ديال الكريمه. صافي كنحاول اني نخلط شويه كنحدو شويه باقي سخون. هنا غادي نضيف ليه الشوكولا، 150 غرام ديال الشوكولا غيش بيضاء، هنا هذا راه كنت غادي هذا سميتو هذا الفيديو هذا كنت غادي نحطو مع لا فيديو ديال الحلوى، ولكن غادي يجي طويل بزاف، فاضطريت اني هذا نقص ندير الكلاصاج بوحدو والحلوى بوحدها. هنا غادي نعصر دوك الوراق ديال الجيلاتين مزيان من الماء، هنا راه ضروري من هاد الجيلاتين الا كنتو تخدموا بهذه الطريقه هذه. هنا كنبقاو نحركو مزيان باش هكا ما يبقاش هكا متكتل اولا ما تبقى فيه حتى شي حاجه، يعني هكا دوك الحبيبات ديال الشكلاط اولا مثلا داك ديال الجيلاتين يكون كلشي يذوب في ديك السخونيه اللي كنا فاش سخناه. صافي الناس نبقاو نحركو فيه مزيان. هنا حتى ناخذ وقتي في التحرك مزيان، يعني حتى كيذوب ما حدو باقي شويه سخون. وهنا بالنسبه اللي بغى يضيف شي لون راه كتضيفوا اللون مع الشكلاط، ملي كتكونوا كتضيفوا الشكلاط كديروه معاه. صافي من بعد هنا كنعاود نطحنو مزيان باش ما يكونش هكا باش ما تبقاش فيه شي حاجه. شو كيفاش داير، يعني راه مطحون مزيان. صافي انا غادي نديرو في هذا الاناء هذا، غادي نصفيه تما باش كنتفادى اي حاجه مثلا تبقى فيه ولا.
هنايا غادي نغطيه بهذا البلاستيك الغذائي او الفلان المنطق، فغادي نحاول اني غادي نحطو فوق منه مباشره، يعني ماشي غادي هكا مثلا فوق نغطي غير هذا الاناء، لا غادي نديرو نحطو فوق من الكلاصاج. لكن ما قلت لكم انا الفيديو هنا راه ما نقصتوش، يعني خليته باش تشوفوا كلشي، يعني كما الطريقه باش كنخدم راني كلشي هي باينه، يعني باينه خليتها هكا باينه. صافي انا غادي نعاود نغطي هذاك الاناء حتى هو. صافي انا خليته دخلته للثلاجه، خليته يعني بايت في الثلاجه حتى الغد ليه، خليته هكا بايت. صافي من بعد كما كتشوفوا هو يعني راه كما كيجي بحال هذا الشكل هذا. صافي من بعد هكا ملي كنبغيو نخدموا به فكنحاول انني غادي نعاود نسخنوا في، يعني غندير الماء وغادي نسخنوا في حمام مريم ولا في بان ماري. فهذا كيجي زوين وفي نفس الوقت كيعطي حتى هكا مذاق، يعني بالنسبه لهكا في الشوكولا وداكشي، لانه حيت هكا اللي بغى يغلف به الحلوى. صافي المهم انا كنخليه حتى كيطلع فيه هكا الغليه حتى كيسخن، كنحاول انني كنحركو باش يذوب ليا في ديك السخونيه ديال الماء، ومره تنعاود نرجعو ثاني هكا فوق البوطه. انا البوطه راني خليتها هكا باش مره تنرجعو فوق منها كما كتشوفوا. الناس بقاو تحركوا فيه حتى كيذوب كله، ما يبقاش هكا مجموع، باش ملي تبغيو تحطوه على الحلوى فكيجيكم ساهل. هذا اللي بغى يكون بيض راه كيضيف ليه الملون الابيض يعني هكا بودر، ولكن كديروا ليه قبل ماشي دابا، يعني كديروها فيه ملي كتكون باغي ديروا شوكولات كديروا مع البودر ديال هكا اي ملون سواء كان في البياض او لا اي لون بغيتو. انا هنا خليته في اللون ديالو عادي، يعني في اللون ديال لو شوكولا، ما ضفت ليه حتى شي ملون. المهم هنا عاود صفيتو ثاني، كنعاودو نصفيو ثاني المره الثانيه على هذا الشكل هذا. المهم هنا كتشوفوا القيس اللي عطاني راه هو هذا، يعني زلافه بها شويه راه كبيره، يعني ماشي ديك صغيره، فراه هذا كيكون كافي هكا الا بغيتو ديروه للحلوى. المهم بالنسبه للفيديو ديالي فكان هو هذا على هذا الشكل هذا، على هذا، والكلاصاج راه هو هذا كما كتشوفوا. وهنا كنتمنى انا الاعجاب ديالكم، وهنا كنبغي نقول لكم اخواني اخواتي ما تنساونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده كنتمنى دائما التوفيق للجميع، وكنقول لكم سنه سعيده على الجميع، ويدخل هذه السنه هذه ان شاء الله بالخير يعني بالصحه للجميع ان شاء الله، يعني على جميع المسلمين في العالم كله. وكنقول لكم السلام عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.